تتخيل انه نجاحك يكون اكبر عدو لعلاقتك. Dans les relations normales، في العلاقات الطبيعيه، نجاح شريكي systématiquement هو نجاحي انا وفرحتي انا وتطوري انا. Mais dans une relation toxique، في علاقة سامه، نجاحك هذا هو عدوي الاكبر. علاش؟ خاطر لما تكون انت واعي بقيمتك وبذاتك، certainement راك باش تمشي وتخليني، على خاطر la base نشأة متاع العلاقة هذه غالطه من اساسها، قامت على شخص ما عندوش حتى ثقة في نفسه وطرف اخر في كل المميزات، juste عيبه الوحيد انه انسان تعرض لصدمات متكررة خليته يكون مهزوز. فقام الطرف المتحكم في العلاقة باستغلال ال lien émotionnel et surtout الاحتياج العاطفي اللي خلاه الرابط هذايا هو اللي كان متحكم فيه، فحطه dans un cadre، في اطار، وعطاه impression négative، صوره مغالطة وسلبيه على ذاته، انه ما يفهم حتى شيء، ما يعرف شيء، وضع له حد limite لو انه طلع لي باش يكون واعي بذاته وبقيمته.